መንግስት ኢትዮጵያ 2013 ዓመተ ምህረት ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ትግራይ ዘካየዶ ቅሉዕ ጀኖሳይዳዊ ወራር ድሕሪ ስምዕ ፕሪቶሪያ እውን እንተኾነ ብኹለ መዳይ መልክዑ ኣጠናኺሩ ይቕጽለሎም ህዝቢ ትግራይ ንውዕሊ ፕሪቶሪያ ኣሚኑ ክሳብ ሕዚ ሕሪኡ ሰላም ብምግባር ሕቱኡ ብሰላማዊ መንገዲ እናሓተተ ጸኒሑ እዩ መንግስት ኢትዮጵያ ግና ንስምምዕ ውዕሊ ፕሪቶሪያ ብምፍራስ ኩሎም መሰረታዊ ጠለባት ብምዕጻው ማሕበራውን ቁጠባውን ዓቕምታት ብምድኻም ሓድነቱ ብምፍራስ ዓርሱ ዘይከላኸል ህዝቢ ንምግባርን ህዝቢ ትግራይ ሙሉእ ብሙሉእ ክጸነትን ሰፊሕ ወፍሪ የካይድ خمزلهم نبارات عقمن هربنياتاتن نبرت وردا قولو مخدا كتما فاصي يقلصوم ندحريت كنملس لمعتنا ون كتطفئ كل الشع دنينا خنبر بإيكونومون زتحاتنا زودقنا خنكون بتكنولوجي بمعوالون بتمرتون تحتسب كنترف كونه توهيلو السرح زلو اوان سلازخونه انا طي تخصص سلازي ولمبر تزخفأ بزغفأ مقدي إنا تحزبون تتصعنوتات توقع نهيل كأي خجلة خال دمس زي ولو وجينا نكايد زلنا زبل أمنتي زلني. أي تيجي دمسي وتطاول زلنا بار. موت تخينات تورنت ثلاثة مئة وستين ديجري عاصفة معايا بمخلكال نداد بمخلكال نحق أحط حكمنا بمخلكال ما دحينتات بمخلكال مالتيو وزيبو ملو كل شغات كله زريا ملاش خلكيلكا أتميخا رجيسكا يخيدلو تاتيت توقي بلتن قندما تزبع أسه حزبنا يحلق الله بمنجست إثيوبيا أبي لعل حزب تجراي زفتم زلو وشتاون قدامون شرحتات انتات حزب تجراي حد النتوستيمو كم مكلاس وصعي خالق أمارات خمزي ولو تجنزيبهم حوراو دلونت نحوراو عمام كجبر كم زجبا اتوم نبارات عقمن هربنياتاتن صويعم كون يلوم يوم تجراي تامعرا برن ترخيبا زأتو زوت انت اللي واخد عبئة صباح نقول أي حزان سلازي أوشتي قلبت تأتينا رأسانينا ختنبر تزيك إلى أي تنبرنا نزبل كونيلو تتليمهم زنك أساس جاب زلوا نزي بزي منهم كال مسكمانا زولو وصعات مسكمانا زولو بدلات كوينا تقاليسكا تسرعات موجار تزيك كوين خالق زلوا مارسي على اللي حسبين مالتي تسلم بحد وجن كوينا أي تملال ونياتو تنات كاتس أرارون سلام زدل أنت زخون سبانيرو نا أوز هزيوان حزبنا يحلق الله حزبنا تمازابيلو أو قري أو صحاي أو جرجق ماي زخر من زحق نزله سلازي حزبنا هاوزي كنا وصل انتقينا تحزون بتت أنا غير ملك كلنا تجارز خنا أنت لا لونتنا أنت تهاجر أب حدا خنسات ميزلنا استورر مريتهم استمزابلن استسدتن حزبهم بملاس مثل عرسو وسانهم نموحاس أبي وسان مدرخ كم زلون اتوم نبارات عقمن هربنياتاتن حبيروم تعدن تزي هاليا ترجمة يهلون مالتي سلازي عدو حيزو هفتن تليون قرشين تهلون بزي عد ترجمة يهلون خندز هفتم كهفتم بزي عد بزي وجن ترجمة يهلون سلازي عدنا رحنا زي كنا خنكيد زقبنا عدنا خوينا نكفلو زقبنا واقع خفيلنا حزون أقات إمنا زلو بهراوي تسقم بهراو حدقاقن نحوار غيرنا خنك قالو سيزقبا موز كالكيلوم خندنقر منسي كسدد خبتن حزبنا أبتين داخ موت شماقلنا خنسئن عبيت ولدنا تاريخ زيولنا خنترف وزي سلاز قبر زلو متنكارن مودابن نايقدن كدلينا كابي ورح تقمتي 2018 عام تمرت جميرو زاقيد دقوما بجت تقراي كما زي تلغاقا زذكر يوم